الى حضره النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. وإلى حضرات سائر الأنبياء والمرسلين والصحابة والتابعين خصوصا منهم إلى حضرات ساداتنا البدريين رضي الله عنهم ونفعنا بهم في الدارين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى حضرات الأئمة الأربعة المجتهدين والأقطاب الأربعة والفقهاء والمفسرين والمحدثين وإلى حضرات أساتذتنا وأساتذتهم ومشايخنا ومشايخهم ومشايخ سلسلة القادرية والدفاعية والنقشبندية وجميع الأولياء من مشارق الأرض إلى مغاربها وإلى حضرة السيد القطب الشهير الحبيب عبد الله بن علوي الحداد رضي الله عنه وسائر رسوله رضي الله تعالى عنه ونفعنا ببركاتهم في الدارين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. استغفروا ربكم إنه كان غفارا استغفروا الله العظيم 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 استغفر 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 الله العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم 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 يا الله يا رحمن يا رحيم
يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم جددوا إيمانكم ونفروا قلوبكم وزينوا ألسنتكم بقول لا إله إلا الله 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 إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر شيخ الدهراني رحمة الله عليه أنه سمع من مشايخ الحديث أن الدعاء مستجاب عند ذكر أسماء أهل بدر رضي الله عنهم، وقال مجرب، وقال غيره إن كثيرا من الأولياء لم تحصل له الولاية إلا بقراءة أسمائهم والتوصل بهم. اللهم لك الحمد حمدا دائما بدوامك وباقيا ببقائك. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك وحبيبك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك ونتوجه ونتوسل إليك بحبيبك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وسيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وسيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وسيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه، وسيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وسيدنا طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه، وسيدنا الزبير بن العوام رضي الله عنه، وسيدنا عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه، وسيدنا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه، وسيدنا سعيد بن زيد رضي الله عنه، وسيدنا أبي عبيد عامر بن الجراح رضي الله عنه، وسيدنا أبي بن كعب بن رضي الله عنه، وسيدنا الأخنس بن خبيب بن رضي الله عنه، وسيدنا الأرقم بن أبي الأرقم رضي الله عنه، وسيدنا أسعد بن يزيد رضي الله عنه، وسيدنا أنس بن معاذ رضي الله عنه، وسيدنا أنس رضي الله عنه، وسيدنا أنيس بن قتادة رضي الله عنه، وسيدنا أوس بن ثابت رضي الله عنه، وسيدنا أوس بن خولي رضي الله عنه، وسيدنا إياس بن أوس رضي الله عنه، وسيدنا إياس بن البكير رضي الله عنه، وسيدنا بجير بن أبي بجير رضي الله عنه،
وسيدنا بحاث بن ثعلبة رضي الله عنه، وسيدنا البراء بن معرور رضي الله عنه، وسيدنا بسبسة بن عمرو رضي الله عنه، وسيدنا بشر بن البراء رضي الله عنه، وسيدنا بشير بن سعد رضي الله عنه، وسيدنا بلال بن رباح رضي الله عنه، وسيدنا تميم مولى خراش رضي الله عنه، وسيدنا تميم مولى بني غنم بن سلم رضي الله عنه، وسيدنا تميم بن يعار رضي الله عنه، وسيدنا ثابت بن أرقم رضي الله عنه، وسيدنا ثابت بن ثعلبة رضي الله عنه، وسيدنا ثابت بن خالد رضي الله عنه، وسيدنا ثابت بن عمرو رضي الله عنه، وسيدنا ثابت بن هزال رضي الله عنه، وسيدنا ثعلبة بن حاتب رضي الله عنه، وسيدنا ثعلبة بن عمرو رضي الله عنه، وسيدنا ثعلبة بن عنبة رضي الله عنه، وسيدنا ثقف بن عمرو رضي الله عنه، وسيدنا دابر بن عبد الله بن رياب رضي الله عنه، وسيدنا دابر بن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه، وسيدنا جبار بن الزفر رضي الله عنه، وسيدنا جبر بن عتيق رضي الله عنه، وسيدنا جبير بن اياس رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن أنس رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن أوس بن رافع رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن أوس بن معاذ رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن حاطب رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن خزيمة رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن خزمة رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن أبي خزمة رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن صمة رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن عرفجة رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن قيس رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن قيس رضي الله عنه، وسيدنا الحارث بن نعمان رضي الله عنه، وسيدنا حارث بن زراقة رضي الله عنه، وسيدنا حارث بن نعمان رضي الله عنه، وسيدنا حاتب بن أبي بلتعة رضي الله عنه، وسيدنا حاتب بن عمرو رضي الله عنه، وسيدنا حباء بن المنذر رضي الله عنه، وسيدنا حبيب بن الأسود رضي الله عنه، وسيدنا حرام بن حان رضي الله عنه، وسيدنا حريث بن زيد رضي الله عنه، وسيدنا حسين بن الحارث رضي الله عنه، وسيدنا حمدة بن الهمير رضي الله عنه، وسيدنا حمدة بن عبد المطلب رضي الله عنه، وسيدنا خالد بن زيد رضي الله عنه، وسيدنا خالد بن البكين رضي الله عنه، وسيدنا خالد بن قيس رضي الله عنه، وسيدنا خباب بن الرت رضي الله عنه، وسيدنا خباب بن ولا عتبة رضي الله عنه، وسيدنا خبيب بن إساف رضي الله عنه، وسيدنا خناش بن قتادة رضي الله عنه، وسيدنا خراش بن صفة رضي الله عنه، وسيدنا خريم بن فاتك رضي الله عنه، وسيدنا خناد بن رافع رضي الله عنه، وسيدنا خناد بن سويد رضي الله عنه، وسيدنا خناد بن عمرو رضي الله عنه، وسيدنا خناد بن قيس رضي الله عنه، وسيدنا خليد بن قيس بن رضي الله عنه، وسيدنا خليفة بن عدي رضي الله عنه، وسيدنا خنيس بن حذافة رضي الله عنه، وسيدنا خوات بن جبير رضي الله عنه، وسيدنا خولي بن أبي خولي رضي الله عنه، وسيدنا ذكوان بن عبيد رضي الله عنه، وسيدنا ذي الشمالين بن عبد عمر رضي الله عنه، وسيدنا راشد بن المعلى رضي الله عنه، وسيدنا رافع بن الحارث رضي الله عنه، وسيدنا رافع بن عنجدة رضي الله عنه، وسيدنا رافع بن مالك رضي الله عنه، وسيدنا رافع بن المعلى رضي الله عنه، وسيدنا رافع بن يزيد رضي الله عنه، وسيدنا ربيعة بن رافع رضي الله عنه، وسيدنا ربيعة بن إياس رضي الله عنه، وسيدنا ربيعة بن أكثم رضي الله عنه، وسيدنا رخيرة بن ثعلبة رضي الله عنه، وسيدنا رفعة بن الحارث رضي الله عنه، وسيدنا رفعة بن رافع رضي الله عنه، وسيدنا رفعة بن عبد المنذر رضي الله عنه، وسيدنا رفعة بن عمرو رضي الله عنه، وسيدنا زياد بن السكن رضي الله عنه، وسيدنا زياد بن عمرو رضي الله عنه، وسيدنا زياد بن لبيد رضي الله عنه، وسيدنا زيد بن أسلم رضي الله عنه، وسيدنا زيد بن حارثة رضي الله عنه، وسيدنا زيد بن الخطاب رضي الله عنه، وسيدنا زيد بن المزين رضي الله عنه، وسيدنا زيد بن وديعة رضي الله عنه، وسيدنا زيد بن المعلى رضي الله عنه، وسيدنا ثاني بن عمير رضي الله عنه، وسيدنا ثاني بن مولى أبي حذيفة رضي الله عنه، وسيدنا الصعيب بن عثمان بن مضعون رضي الله عنه، وسيدنا ثبرة بن فاتك رضي الله عنه، وسيدنا سراقة بن عمرو رضي الله عنه، وسيدنا سراقة بن كعب رضي الله عنه، وسيدنا سعد بن خولة رضي الله عنه، وسيدنا سعد بن خيثمة رضي الله عنه، وسيدنا سعد بن زيد رضي الله عنه، وسيدنا سعد بن الربيع رضي الله عنه، وسيدنا سعد بن سعد رضي الله عنه، وسيدنا سعد بن سهيل رضي الله عنه، وسيدنا سعد بن عبادة رضي الله عنه، وسيدنا سعد بن عبيد رضي الله عنه، وسيدنا سعد بن عثمان رضي الله عنه، وسيدنا سعد بن معاذ رضي الله عنه، وسيدنا سعد مولى حاتب رضي الله عنه، وسيدنا سفيان بن نصر رضي الله عنه، وسيدنا سلمة بن أسلم رضي الله عنه، وسيدنا سلمة بن ثابت رضي الله عنه، وسيدنا سلمة بن سلامة رضي الله عنه، وسيدنا صليط بن قيس رضي الله عنه، وسيدنا سليم بن الحارث رضي الله عنه، وسيدنا سليم بن عمرو رضي الله عنه، وسيدنا سليم بن قيس رضي الله عنه، وسيدنا سليم بن حان رضي الله عنه، وسيدنا سماك بن سعد رضي الله عنه، وسيدنا سنان بن صيفي رضي الله عنه، وسيدنا سنان بن أبي سنان رضي الله عنه، وسيدنا سهل بن حنيف رضي الله عنه، وسيدنا سهل بن رافع رضي الله عنه، وسيدنا سهل بن عتيق رضي الله عنه، وسيدنا سهل بن قيس رضي الله عنه،
وسيدنا زهير بن وهب رضي الله عنه وسيدنا زهير بن رافع رضي الله عنه وسيدنا زواد بن رضي رضي الله عنه وسيدنا زواد بن عزية رضي الله عنه وسيدنا زهيب بن هرمرة رضي الله عنه وسيدنا شجاع بن وهب رضي الله عنه وسيدنا شريك بن أنس رضي الله عنه وسيدنا شماذ بن عثمان رضي الله عنه وسيدنا صبيح مولى بن عز رضي الله عنه وسيدنا صفوان بن وهب رضي الله عنه وسيدنا طيفي بن سواد رضي الله عنه وسيدنا زهيب بن سنان رضي الله عنه وسيدنا الضحاك بن حارث رضي الله عنه وسيدنا الضحاك بن عبد عمرو رضي الله عنه وسيدنا ضمرة بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا الطفيل بن العارس رضي الله عنه وسيدنا الطفيل بن مالك رضي الله عنه وسيدنا الطفيل بن النعمان رضي الله عنه وسيدنا طلحة بن عمير رضي الله عنه وسيدنا عاصم بن ثابت رضي الله عنه وسيدنا عاصم بن عدي رضي الله عنه وسيدنا عاصم بن عكيد رضي الله عنه وسيدنا عاصم بن قيس رضي الله عنه وسيدنا عاقب بن البكيد رضي الله عنه وسيدنا عامر بن ربيعة رضي الله عنه وسيدنا عامر بن أمية رضي الله عنه وسيدنا عامر بن البكيد رضي الله عنه وسيدنا عامر بن سعيد رضي الله عنه وسيدنا عامر بن سلمة رضي الله عنه وسيدنا عامر بن فهيرة رضي الله عنه وسيدنا عامر بن مخنث رضي الله عنه وسيدنا عامر بن السكن رضي الله عنه وسيدنا عباد بن بشر رضي الله عنه وسيدنا عباد بن قيس رضي الله عنه وسيدنا عباد بن صامت رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن قيس رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن زعنبة رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن جبير رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن جحش رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن جد رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن همية رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن الربيع رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن رواحة رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن زيد رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن زراقة رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن سلمة رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن زهير رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن سهيل رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن شريك رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن طارق رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن عبد مناف رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن عروة رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن عمير رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن قيس رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن كعب رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن مخرمة رضي الله وسيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن مدعون رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن نعمان رضي الله عنه وسيدنا عبد الرحمن بن جبر رضي الله عنه وسيدنا عبد ربه بن هق رضي الله عنه وسيدنا عبد الله بن حسحاس رضي الله عنه وسيدنا عبد بن عامر رضي الله عنه وسيدنا عائد بن معيس رضي الله عنه وسيدنا عبيد بن أوس رضي الله عنه وسيدنا عبيد بن طيهان رضي الله عنه وسيدنا عبيد بن زيد رضي الله عنه وسيدنا عبيد بن أبي عبيد رضي الله عنه وسيدنا عبيد بن الحارث رضي الله عنه وسيدنا عتبان بن مالك رضي الله عنه وسيدنا عتبة بن ربيعة رضي الله عنه وسيدنا عتبة بن عبد الله رضي الله عنه وسيدنا عتبة بن غزوان رضي الله عنه وسيدنا عثمان بن مضعون رضي الله عنه وسيدنا جلان بن نعمان رضي الله عنه وسيدنا عدي بن أبي الزغباء رضي الله عنه وسيدنا عصمة بن الحسين رضي الله عنه وسيدنا عصيمة بن الأشجعي رضي الله عنه وسيدنا عطية بن النويرة رضي الله عنه وسيدنا عقبة بن عامر رضي الله عنه وسيدنا عقبة بن عثمان رضي الله عنه وسيدنا عقبة بن وهب رضي الله عنه وسيدنا عقبة بن وهب رضي الله عنه وسيدنا عكاشة بن مشعث رضي الله عنه وسيدنا عمار بن ياسر رضي الله عنه وسيدنا عمارة بن حزم رضي الله عنه وسيدنا عمارة بن زياد رضي الله عنه وسيدنا عمرو بن إياس رضي الله عنه وسيدنا عمرو بن الجموح رضي الله عنه وسيدنا عمرو بن الحارث رضي الله عنه وسيدنا عمرو بن الحارث رضي الله عنه وسيدنا عمرو بن سراقة رضي الله عنه وسيدنا عمرو بن أبي سرح رضي الله عنه وسيدنا عمرو بن طلق رضي الله عنه وسيدنا عمرو بن قيس رضي الله عنه وسيدنا عمرو بن معبد رضي الله عنه وسيدنا عمرو بن معاذ رضي الله عنه وسيدنا عمرو بن ثعلبة رضي الله عنه وسيدنا عمير بن حرام رضي الله عنه وسيدنا عمير بن الهمام رضي الله عنه وسيدنا عمير بن عوف رضي الله عنه وسيدنا عمير بن أبي وقاص رضي الله عنه وسيدنا عوف بن الحارث رضي الله عنه وسيدنا عوي بن سعيد رضي الله عنه وسيدنا عياض بن زهير رضي الله عنه وسيدنا غنى بن الغزرج رضي الله عنه وسيدنا الفاكه بن بشر رضي الله عنه وسيدنا فروة بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا غطاءة بن نعمان رضي الله عنه وسيدنا قدامة بن مضعون رضي الله عنه وسيدنا قطبة بن عامر رضي الله عنه وسيدنا قيس بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا قيس بن محسن رضي الله عنه وسيدنا قيس بن مخنث رضي الله عنه وسيدنا كعب بن جماز رضي الله عنه وسيدنا كعب بن زيد رضي الله عنه وسيدنا لبدة بن قيس رضي الله عنه وسيدنا مالك بن أبي خوني رضي الله عنه وسيدنا مالك بن الدخشم رضي الله عنه وسيدنا مالك بن ربيعة رضي الله عنه وسيدنا مالك بن رفاعة رضي الله عنه وسيدنا مالك بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا مالك بن قدامة رضي الله عنه وسيدنا مالك بن مسعود رضي الله عنه وسيدنا مالك بن نمير رضي الله عنه وسيدنا مسلم بن عبد المنذر رضي الله عنه
وسيدنا المجدد بن زياد رضي الله عنه وسيدنا محرر بن عامر رضي الله عنه وسيدنا مهرث بن نضرة رضي الله عنه وسيدنا محمد بن مسلمة رضي الله عنه وسيدنا مدناج بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا مرصد بن أبي مرصد رضي الله عنه وسيدنا مستحب بن أساسة رضي الله عنه وسيدنا مسعود بن أوس رضي الله عنه وسيدنا مسعود بن خلدة رضي الله عنه وسيدنا مسعود بن ربيعة رضي الله عنه وسيدنا مسعود بن زيد رضي الله عنه وسيدنا مسعود بن سعيد رضي الله عنه وسيدنا مسعود بن عبد سعد رضي الله عنه وسيدنا مصعب بن عمير رضي الله عنه وسيدنا معاذ بن جبل رضي الله عنه وسيدنا معاذ بن الحارث رضي الله عنه وسيدنا معاذ بن الصدمة رضي الله عنه وسيدنا معاذ بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا معاذ بن معيس رضي الله عنه وسيدنا معبد بن عباد رضي الله عنه وسيدنا معبد بن قيس رضي الله عنه وسيدنا معتب بن عبيد رضي الله عنه وسيدنا معتب بن عوف رضي الله عنه وسيدنا معتب بن قشير رضي الله عنه وسيدنا معفر بن المنذر رضي الله عنه وسيدنا معمر بن الحارث رضي الله عنه وسيدنا معن بن عدي رضي الله عنه وسيدنا معن بن يزيد رضي الله عنه وسيدنا معبد بن الحارث رضي الله عنه وسيدنا معبد بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا المقداد بن النسود رضي الله عنه وسيدنا مريد بن مبرة رضي الله عنه وسيدنا المنذر بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا المنذر بن قدامة رضي الله عنه وسيدنا المنذر بن محمد رضي الله عنه وسيدنا مهجع بن صالح رضي الله عنه وسيدنا نذر بن الحارث رضي الله عنه وسيدنا النعمان بن النعرج رضي الله عنه وسيدنا النعمان بن سنان رضي الله عنه وسيدنا النعمان بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا النعمان بن عبد عمد رضي الله عنه وسيدنا النعمان بن أبي خزمة رضي الله عنه وسيدنا النعمان بن عسر رضي الله عنه وسيدنا النعمان بن مالك رضي الله عنه وسيدنا نعيمان بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا نوفل بن عبد الله رضي الله عنه وسيدنا هانئ بن نيار رضي الله عنه وسيدنا هبيل بن مبرة رضي الله عنه وسيدنا هلال بن المعلى رضي الله عنه وسيدنا واقد بن عبد الله رضي الله عنه وسيدنا ودقد بن إياس رضي الله عنه وسيدنا وضيعة بن عمرو رضي الله عنه وسيدنا وهب بن سعد رضي الله عنه وسيدنا وهب بن أبي سرح رضي الله عنه وسيدنا يزيد بن الخنس رضي الله عنه وسيدنا يزيد بن الحارث رضي الله عنه وسيدنا يزيد بن خذاب رضي الله عنه وسيدنا يزيد بن رقيش رضي الله عنه وسيدنا يزيد بن السكن رضي الله عنه وسيدنا يزيد بن المنذر رضي الله عنه وسيدنا أبي أيوب الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي العبر الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي حبة الخزرجي وسيدنا أبي حبة النوسي رضي الله عنه وسيدنا أبي حنة الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي حبيب بن الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي حذيفة المهاجر رضي الله عنه وسيدنا أبي حسن الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي خارجة الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي خلاد الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي خزيمة الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي داود الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي دجانة الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي سبرة المهاجر رضي الله عنه وسيدنا أبي سنية الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي سلمة المهاجر رضي الله عنه وسيدنا أبي سنان المهاجر رضي الله عنه وسيدنا أبي شيخ الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي سرمة الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي ضياح النوسي رضي الله عنه وسيدنا أبي طنحة الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي يقين النوسي رضي الله عنه وسيدنا أبي قتادة الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي قيس الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي كبشة المهاجر رضي الله عنه وسيدنا أبي ربابة الأوسي رضي الله عنه وسيدنا أبي مخشي المهاجر رضي الله عنه وسيدنا أبي مرصد المهاجر رضي الله عنه وسيدنا أبي مسعود البدري الخزرجي رضي الله عنه وسيدنا أبي مريد الأوسي رضي الله عنه وسيدنا أبي الهيثم الأوسي رضي الله عنه وسيدنا أبي اليسر الخزرجي رضي الله عنه أن تجعلنا وتجعل والدينا وأساتذتنا ومشايخنا وإخوتنا وأخواتنا وزوجاتنا وأولادنا وذرياتنا وأحبابنا وتجعل من نعاننا ومن نعان معاهدنا وجمعياتنا ومنظماتنا ونياتنا وتجعل من أوصانا بالدعاء وتجعل من حضروا في هذا المجلس الكريم خاصة في حماك الذي لا يرام وجوارك الذي لا يخفر ولا يضام ووقايتك الكافية التي لا تدرك وسترك اللطف الذي لا يهتك وحصنك الشامخ المنيع ووديعتك المصونة التي لا تضيع وأن تضرب علينا وعلى من ذكرنا
سرادقات حفظك وعنايتك، ورد وترد لنا وإياهم بكنفك وكلاءتك ورعايتك، وأن تحبس عنا وعنهم شر النشرار، وتحجبنا وإياهم بنور عظمتك من الظلمة والفجار، وأن تعقد عنا وعنهم كل لسان ناطق بشرك، وترد عنا وعنهم كل سهم رام بضرك، وأن تعمي كل بصر إلينا وإليهم بالحسد رامق، وكل قلب لنا ولهم بالعداوة خافق، وأن تقهر من يريد قهرنا وقهرهم قهرا يمنعه الراحة والقرار، وتضيق عليه فصيح الأرض وواسع الأقطار، وأن تخرج كل مؤذن لنا عن دائرة العلم واللطف والمهل، وتغل أيدي أعدائنا وتربط على قلوبهم ولا تبلغهم فينا الأمل، وأن تكفينا كل باغ وشامت، وتكون لنا عوضا عن كل هالك وفائت، وأن تعصمنا من شر الفتن والمحن، وتنقي قلوبنا من الحسد والأحقاد والإحن، وأن تذهب من السوء ما خلفنا وأمامنا، وتبلغنا في الدارين أقصى مرامنا، وأن تحفنا بألطافك الخفية في قواصر النقضية ونوازل الأقدار، وتصحبنا معيتك الخفية في سائد التقلبات والأطوار في ليلنا ونهارنا، وضعننا وأسفارنا ونؤمنا وقرارنا وعلى نيتنا وإسرارنا. اللهم إنا نسألك بهؤلاء السادات المذكورين أن تجود علينا بعفوك الشامل لكل جار بعقوق، وبدك المتنامل كل بد وفاجر، ولا حق عليك لمخلوق، وأن تغنينا عمن سواك وتمد عيشنا مدا، وتمهد لنا في قلوب عبادك المؤمنين مدا، وأن تقضي عنا الحقوق والدين، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأن تغفر لنا ذنوبنا وتطيب لنا كسبنا، وتقيل عثراتنا وتتقبل أعمالنا وحسناتنا، وتخرجنا من الظلمات إلى النور، وتحول بيننا وبين المعاصي بأعظم جنة وأحسن سور، وتجعل الإسلام منتهى رضائنا، وتحيينا حياة طيبة معافين في ديننا ودنيانا، لا آنسين من فضلك ورحمتك، وألا تدع لنا في مجلسنا هذا، وألا تدع لنا ولمن ذكرنا من الأقرباء والأحباء في مجلسنا وفي مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مبطلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا دمرته، ولا سحرا إلا أبطلته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مسجونا إلا خلصته، ولا علما إلا أنفعته، ولا قلبا إلا طهرته، ولا
مثلا إلا ربيته، ولا مرادا إلا أصلحته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح، إلا أعنتنا على قضائها، إلا أعنتنا على قضائها ويسرت طرقها وأسبابها بأمثال ساداتنا الشهداء البدريين رضوان الله عليهم أجمعين في كل وقت وحين. رضي الله عن الشهداء، رضي الله عن أهل بدر، رضي الله عن الشهداء، رضي الله عن أهل بدر، رضي الله عن الشهداء. توسلنا باسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله وأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله، على ياسين حبيب الله، إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهي نجنا واكشف جميع أذية وصرف مكائد العدا والطف بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهي نفس الكرباء عن العاصين والعطباء وكل بلية ووباء بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. فكم من حمية حصلت وكم من ذلة فصلت وكم من نعمة وصلت بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. وكم أغنيت ذا العسر وكم أوليت ذا الفقر وكم عافيت ذا الوزر بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. لقد ضاقت على القلب جميع الأرض مع رحبي فأنجي من البلا الصعب بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. أتينا طالب الفدي وجل الخير والسعد فوسع منحة الأيدي بأهل البدر يا الله.
الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله فلا تردد مع الخيبة بل اجعلنا على الطيبة أيا ذا العز والهيبة بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله وإن تردد فمن ناتي وإن تردد فمن ناتي لنيل جميع حاجاتي أيا جال الملمات بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله حبيب الله إلهي اغفر وأكرمنا بنيل مطالب منا ودفع مساءة عنا بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي أنت ذو لطف وذو فضل وذو عطف وكم من قربة تنفي بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله وصلي على النبي البر بلا حد ولا حصر وآل سادة غري وأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله يلا غنغ الندوان كتنغ الأمنيوان سرقة لنائي چيروان بدرين غليتنا ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ذكر صلاة نتي من الجيد خشوع ستي من ستايا إيمان الذي البدرين غليتنا ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله كدب ويدي سندوشكوان كدبنغ للغنم چيوان خيرايا پادئل نينغوان بدرين غليتنا ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سندان سوباغيتينم سوغتيم اللورو بيدينم پرسواتيل يلو پتينم بدرين غليتنا ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله ప్రెషరుం ప్రమేహం షుగరదు అచ్చాక్ క్యాన్సర్ ముళువను శిఫతన్న దీర్ఘాయుస్సిను బదిరీങ്ങളെ തുണ റബ്ബനാ ല ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ല ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ല ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് കച്ചവടം കൃഷി മുഴുവനും ചെയ്യുന്ന ജോലിയിലൊക്കെയും ബദരീങ്ങളെ ബറകത്തിനാൽ റഹ്മത്ത് തായ റബ്ബനാ ല ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ല ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് محمد الرسول الله يلا بلاء آفتم يدنيرك المصيبة بدرين لبركتنا يميكا قنم يا ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله دنم وبا وصوري مجتو الذين مدنقلوا بدرين لبركتنا شفيا كنم يا ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ده موت تكوتد إبليس كوزين كاتد نيرم لعين ونعتوان ബദരീങ്ങളെ തുണ റബ്ബനാ ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ്.